السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين بخير؟ كي درتو؟ اليوم غادي نقدم لكم بيتزا بعجينه سهله وما كتدلك، ما كدير حتى حاجه، ما تدلكوها ما ديروا لها، سهله هذه العجينه هذه ودغيا كتوجد. ودائما تكون عندكم في الكونجيلاتور هذه العجينه، كتجي سهله وزوينه. هذه العجينه اللي كنستعمل دائما انا. بالنسبه لهذه العجينه ديال البيتزا، بسم الله على بركه الله، عندنا هنا 3 الكيسان ديال الفرص، كيسان ديال الفرص بالعبار ديال العنبه، كاس ديال العنبه. عندنا معلقه كبيره د الخميره، حبوب، انا كندير حبوب، هذه حبوب في البيتزا احسن من الاخرى، هذه كتجي هائله فيها البيتزا. معلقه سنيده، هنا عندي شويه الزعتر، شويه ديال البزار، 3 المعالق ديال الحليب غبره. اللي ما عندوش حليب غبره يدير كاس ديال الحليب. هنا عندي كاس معامر ديال الزيت البلديه، اللي ما عندوش الزيت البلديه يخلط، يدير ما بين الماء. عندي 3 الكيسان ديال الماء دافي. بسم الله على بركه الله، نخلطوا خميره وسنيده. نخلط هاد الحليب غبره، 3 المعالق. عندي شويه ديال البزار، هاد الزعتر هذا كون ما بين يديا كيجي هائل. ما تيعجبني نحكو ما نطحنوش، تيعطي واحد اللوكو غزال في العجين. ملي تيطحن بزاف ما تيبانش، تيعجبني يبقى هكا باش تيعطي حتى ديك النكهه. نخلط، نديرو هاد الزيت، اللي ما عندوش الزيت البلديه يخلط. هانتوما دابا غادي نعبر 3 الكيسان ديال الماء دافيين. ثاني نخلطو، نزيد الثالث. ثالث، ندير شويه ديال الملحه اللي ما حطيتهاش، نتوما شويه ديال الملحه. نخلطو مزيان هادشي، وغادي نخليوه يخمر واحد 15 دقيقه. 15 دقيقه غادي تخمر العجينه، وغادي نوريكم المرحله الثانيه. هاد العجينه كتجي هائله وزوينه وخفيفه ومفشه، وتحتفظوا فيها حتى في الكونجيلاتور باش يطيبوا. ديروا لهم يطيبوا وتحتفظوا بهم في الكونجيلاتور. هانتوما شفتوا الخليط كيجي، هانتوما كيجي الخليط كيجي ما ثقيلش، ثقيل ما جاري، كيجي ما بين وبين. دابا غادي نغطيوه، بالسلوفان ونخليوه 15 دقيقه يخمر. منين تطلع الخميره فيه عاد ندوزو للمرحله الثانيه. نغلفوه بلاستيك باش ما يدخلوش كاع الهواء. هانتوما دابا غادي نخليوه يخمر، من غادي يخمر غادي نتلاقاو.
بالنسبه للعجينه ها هي دابا مرات نحلوها بها. عندنا هنايا 2 كيسان ديال الفرص و2 كيسان ديال الفينو. غادي نخلطوا هذا الخليط، هاد 2 كيسان ديال الفرص و2 كيسان ديال الفينو غادي نخلطوهم هنايا كلهم. غادي نخلطوا هذا الخليط مزيان تيتجمع. نخلط بيديا باش نجمعها مزيان. ثم غادي نجمع دابا الخليط مزيان تيتجمع. مزيان هانتوما غير كتجمعوها، مدلكم ما ديروا لها حتى حاجه، غير كتجمع هاد العجينه غير كتجمع. هانتوما ديروها وجيبوها. غادي نديروها في لي بول ديالها. بالنسبه للحشوه انا غادي ندير غير مطيشه والطون والفرماج، الفرماج الحمر محكوك. هذه هي الحشوه اللي غادي ندير. بالنسبه اللي بغى يدير اي حاجه عندكم في الدار، دائما تنقول لكم اي حاجه في الدار عندكم، سوى الفلفله، سوى تكون عندكم بصله مشحره، اي حاجه في هذا الشيء ديروها. دابا غادي ندوزو للعجينه. نقطعوا العجينه هنا. العجينه بالنسبه تزات لي هاد العجينه 3 د الكيسان د الفرص و2 د الفينو، 2 كيسان د الفينو هزات لي. لحقاش كل خطره شنو بالنسبه للطحين على حسب الطحين. هاد الطحين هذا العجينه الفايته اللي درت كانت هزت لي غير 2 ديال الفرص، لا نبقاش على حسب الطحين واش تيشرب ولا لا. هذه دابا هزت لي 3 د الكيسان د الفرص. نتوما فاش غادي تبقاو تخلطوها غادي تبان لكم في اليد ديالكم، ما تجيش جاريه وما تجيش عاوتاني قاصحه، ما بين وبين. غادي ندلكوها مزيان بالمدلك. شفتوا العجينه كي كتجي وفيها هذوك سميتو الزعتر. انت عجبني الزعتر يبان لكم، كنبغيش مطحون، واللي بغى يطحنو يطحنو على حسب كل واحد وشنو. كاين اللي تيبغيه مطحون، كاين اللي تيبغيه ما مطحونش، كل واحد وشنو. وكاين اللي ما كيبغيش كاع في العجينه، كاين اللي ما كيبغيش وليداتو في العجينه الزعتر، لان الزعتر زويون بالنسبه للمعده. بالنسبه انا غادي نعطيكم 2 طرق. بالنسبه للعجينه غادي تقطعوها وديروها في اللاطه وتقبوها بالفرشيطه وتدخلوها للفران، ديروا لها نص طيبه. بغيتو عاوتاني واحد الطريقه اخرى غتقطعوها، انا نعطيكم 2 طرق. بغيتو تقطعوها نتوما بهاد القطاعه، اللي عنده هاد القطاعه اللي عنده غير الزلافه يدير هذا ديال الزلاف، ديال الزلافه، الفم ديال الزلافه حتى هو راه كيقضي. هانتوما دابا قلت لكم بالنسبه شفتوا العجينه كي كتجي هشيشه زوينه. لي باط غزاله، هاد لي باط هادي، هاد لي باط هادي فينا غادي تغطوها هنايا وتغطيوها باش ما تديلكمش واحد القشره. دابا نجيب الفرشيطه. بالنسبه هانتوما هنا درتها غادي تقبوها،
هكا بالفرشيطه كامله. بغيتو هانتوما تدخلوها الفران ديروا لها نص طيبه. انا غادي نعمر لكم وحدات قدامكم، وحيدات غادي نعمر لكم جويجات، وجويجات غادي نخليهم تشوفوا الطريقه الاولى. هانتوما اما ديروا لهم لاصوص هكا خضره، هي خضره العجينه ولا ديروها، اولا حتى تكملوا كلشي العجينه ديالكم تدخلوها ديروا لها نص طيبه وعاد ديروا لها لاصوص اللي يعجبكم. نتوما غادي نديروا لها الطون، انا غادي نديرها غير مطيشه والطون والفرماج. والفرماج ما غاديش نديرو دابا حتى طيب منين تبغيت نخرجوها من سميتو من الفران غنديروا لها سميتو الفرماج. دابا غادي ندخلوها للفران. اللي بغى دابا يدير لها الفلفله والبصله، البصله تكون مشحره ديروها من الفوق صافي. هذه هي البيتزا اللي كندير، هذه هي البيتزا اللي كندير اللي كنكون مزروبه. تندير هذه هاد لاصوص هذه دغيا تتوجد. ولا عندكم حشوه، اي حشوه ديروا فيها. هادو غادي نتكوهم كاملين، غادي ندخلهم دابا الفران. هادو خاويين، اخرين راه وريتكم الطريقه. اللي بغى يعمرهم، هادو اللي بغيتو تحتفظوا عليهم في المجمد، هادو اللي بغيتو تحتفظوا عليهم كديروهم بحال هكا، تدخلوهم تديروا لهم نص طيبه وتتخرجوهم وتخبعوهم. الا بغيتو ديروا لهم نص طيبه وتعمروهم مطيشه وديروا هذا لاصوص ديالك والحشوه صافي تدخليهم للفران. بالنسبه للبيتزات ها هما وجدوا. هانتوما شوفوا، هانتوما كي جاو، هانتوما زينتهم بزيتون من الفوق والفرماج حتى طابو. عاد درت لهم الفرماج ودخلتهم شويه وخرجتهم. وبالنسبه لي باط، هانتوما هاد لي باط اللي قلت لكم، هانتوما تديروا لهم نص طيبه، تديروهم في تخرجوهم تيبردوا وكديروا لهم السلوفان. هادو كتجي زوينه هاد لي باط، كتجي هشيشه. هانتوما كتجي هشيشه بزاف. هانتوما هادو هما، ودرت وحده كبيره. وبالنسبه لهاد الصغيورين خرجوا لي هادشي، وراه مازال شي وحدات الهيهات. هانتوما بالنسبه لهاد المقادير تيعطيو الكميه ديال البيتزا. وشكرا البنات، وتابوناو في لاشين ديالي وضغطوا على الجرس باش دائما يوصلكم الجديد. وشكرا.